انسان اللي باقي طالع جديد، يعني ما عندك حتى شي واحد هنا في ايطاليا، ما عندكش بتاتا حتى شي واحد في ايطاليا، وكنت تستقر في ايطاليا، لو كنت تستقر في ايطاليا وما عندك حتى شي واحد، ما جبرتي حتى شي واحد، راه ما خصكش تبات في الزنقه. من الاخر قلب على شي جمعية وتخشى فيها. بيد ما كنقول لك انا، اسمعني فهمني غير مزيان، ماشي كنقول لك انا تبقى حياتك مع الجمعية كامل، كنقول لك انا بيد ما سويتي الوضعية ديالك اصاحبي. دابا يلاه نتوما جاوبوني، دابا نتوما اللي كتشوفوا هذا الفيديو جاوبوني. دابا تخيلوا واحد طالع جديد ما عنده حتى شي واحد في ايطاليا ويستقر في ايطاليا، طالع جديد ما عارف والو، شنو يدير اخوتي؟ دابا نتوما نخليكم السؤال ليكم موجه اليكم وجاوبوني في ال commentaire. الانسان شنو غادي يدير؟ يبات في الزنقة؟ شنو غادي يدير؟ اللهم يمشي ديك الجمعية تعاونو بعدا يجبر ما ياكل وما يلبس وفين يسكن. راه هنا باش تجي اول مرة وتكري راه مش راه صعيبة. وي دابا الناس راه عندهم وراقهم، والله العظيم انا صحابي كنعرفهم هنايا مغاربة، الناس بوراقهم كيجبروا مشكلة في الكرا، كرا قليل، وانت تقول لي تجي الكنيسة في اول مرة شهر شهرين غادي تخرج تكري، راه صعيبة والله حتى صعيبة. حاولوا اخوتي لا تطلعوا لنا لايطاليا، الانسان باقي يطلع يحاول يقلب على الجمعيات، راه ماشي عيبه صاحبي 15 16 تصبر فيها.